السلام عليكم متابعين الشيف صفاء. اليوم راح نسوي لكم الوربات السورية، وربات بالقشطة، طريقة سهلة وسريعة ان شاء الله تنال اعجابكم. راح نسوي الحشوة. عندنا لتر حليب نضيفه، كوب سميد ناعم، نص كوب سكر، طبعا عندنا حليب كامل الدسم، زائد ملعقة صغيرة ماء ورد، ونضيف ملعقتين نشا. طبعا النشا ما طلعت بالتصوير، ضفت ملعقتين نشا ونتركه إلى أن يثخن عندنا. بعدين نضيف القشطة، أي قشطة متوفرة عندكم، ونخلطها وتكون عندنا الحشوة جاهزة. عندنا عجينة البقلاوة راح نفتحها ونقطعها قدر 4 أصابع، نقطعها بالطول. بعد ما قطعناها بهاي الطريقة راح نبدي بهاي الطريقة نلفها بالزوايا، نسويها على شكل مثلثات. راح أقص طبعا كل الكمية على مود لا يطول الفيديو، وأرجع لكم إن شاء الله. حاليا بعد ما قصقصنا الكمية راح نضيف عليهن الدهن، نضيفه عليهن بهاي الطريقة. بعدين هذا الدهن قبل لا أدخلها الفرن نتخلص من عنده، ندخلها الفرن لمدة 15 دقيقة. بعد ما تطلع حارة من الفرن نضيف لها الشيرة أو القطر بهاي الطريقة، بعدين نحشيها ونقدمها بهاي الطريقة. إن شاء الله تنال إعجابكم. تحياتي لجميع المتابعين.